السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير. رحلات السنة دي إن شاء الله 2024. كل سنة وانتم طيبين، شركة الرهف يا رب. يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله السنة دي الرحلات إن شاء الله دي الأسعار بتاعت السنة دي والأسعار الجديدة. إن شاء الله اسكندرية في مفاجأة في الفيديو، تابعوه عشان تشوفوا. إن شاء الله اسكندرية 140، بورسعيد 140، وادي الريان 160. أنا يعني في رحلات يوم واحد، وفي رحلات اللي هي بتاعت مش عارف باينة ولا لأ قدامكم، يعني زي مثلا الغردقة، وزي أسوان، وزي شرم الشيخ. دي أسعار مرسى مطروح. طبعا اللي مش عارف شركة الرهف فين، احنا بنروح الفرع اللي هو بتاع بتاع شبرا، وفي فرع تاني في الجيزة. ودي الأرقام بتاعة الواتس. دي شقة 2500، دي 2 غرفة بحري، 3 غرفة ب3000. زي ما انتوا شايفين المواعيد دي من يوم 5/4 لغاية 29/5، من 30/5 لغاية 8/7، ومن 9/7 لغاية 6/9. كل الأسعار طبعا بتختلف. ده برج الشافعي. معلش بقى النون هيطلع عينيكوا في فيديو، معلش. وده برج الرياض. برج الرياض طبعا ده صف أول في منطقة الفيروز بعد الكوبري. عايز أقول لكم اللي طبعا شركة الرهف متميزة جدا في مرسى مطروح. احنا طلعنا عملنا فيديو قبل كده، ده عملنا فيديو عليها قبل كده على في فيديو في فندق دوما. لو انتوا بصيتوا في الصفحة هتلاقوا الأسعار بتاعته وكده. طبعا كل الأسعار دي شاملة الباص. ده برج الزهراء، وطبعا في برج البارون. وطبعا كل الأرقام زي ما انتم شايفين. أي بقى رحلة من بتوع مرسى مطروح دي بتبقى 6 أيام، 5 ليالي. طبعا شاملة الباص. الفرد بيبقى 7 أفراد في الأتوبيس، للشقة 3 غرفة، 5 للشقة الاتنين. بتبقى في شنطة معلبات لكل شقة للفطار لكل الأفراد لكل أيام الرحلة يعني. أي شقة فيها أنتريه وسفرة وشاشة ورسيفر وتلاجة وبوتاجاز وسخان ومطبخ وغسالة. أي شقة هتاخدها، حتى اللي هي غرفة غرفتين. اما بتبقى عايز تزود برضه أي عدد بتزود ب450. وده بيبقى برضو حسب في المصايف دي مصايف للعائلات فقط، عشان شركة الرهف ما بتعملش مع شباب وكده. هنا بقى بيقولك ان الابراج في برج الاحلام 2 اسانسير الزهور، 2 اسانسير الرياض، اسانسير الشافعي 3 اسانسير. برضو هنا برضو حاجات عادية اللي هي بتاعت زي الاستلام والتسليم زي اي مكان. انا سايب لكم برضو تقروا براحتكم. اهم حاجة بقى هنا لو حبيت مثلا تلغي ميعاد الرحلة، لازم تكون قبلها ب3 شهور، وده بيتخصم منها 200 جنيه بس. في حالة إلغائها خلال آخر 3 شهور يتم خصم 500 جنيه. في حالة إلغاء قبل ميعاد الرحلة بشهر تم خصم المبلغ بالكامل. في حالة عدم حضور الرحلة هذا يعتبر بمثابة تنازل عن مبلغ الرحلة. طبعا بقى في حالة ان انت يعني لغيت الحجز بسبب ظروف شخصية، وفاة او كده لا قدر الله، يتم تطبيق سياسة الغاء المقرر وفقا لتاريخ الطلب الالغائي. برضو في رحلة هنا جميلة جدا، رحلة بورسعيد. دي ب450 جنيه، دي رحلة مبيت.
وبتبقى يومين. تحرك الساعة 6، الانتقال بالأتوبيس حديث مكيف، وصول مدينة بورسعيد، ركوب المعدية باتجاه رفاقات دي مجانا، زيارة جبل الملح ده اختياري، تسكين بالفندق، ووقت حر تجمع لزيارة مجمع ده. بص دي يعني انا بجد انا هطلعها ولازم اعمل لكم عليها فيديو. دي جميلة جدا وبرضه سعرها حلو جدا. كاتبين طبعا زي ما انتم شايفين العنوان على محطة سانت تريز او في فيصل على البنك التجاري. برضو كان في ناس معلقين طلعوا الرحلة دي عجبتهم قوي. رحلات بقى اليوم الواحد الاسكندرية دي كنا عملنا برضو عليها فيديو ب140. بورسعيد وبور فؤاد يوم الواحد برضو ب140. وادي الريان طلعنا مع شركة الرهف 160. لؤلؤة السخنة بقى كل سنة وانتم طيبين ب220. طبعا عايز اقول لكم الرحلات اليوم الواحد دي برضو بتبقى جميلة، وفي ناس بس مش بتحبها طبعا عشان بتبقى متعبة. احنا بصراحة اللؤلؤة السخنة دي شاطئ تبع القوات المسلحة وجميل جدا بصراحة، روحنا واتبسطنا فيه جدا. الناس اللي هي بتحب تطلع رحلات يوم واحد وكده. دي بقى رحلات شرم الشيخ، دي 4 أيام. كل فندق مكتوب عليه الأسعار بتاعته. طبعا هم هنا متميزين اللي كل يوم في رحلة طالعة شرم الشيخ، طبعا بأسعار جميلة جدا. يعتبر من أفضل الأسعار على مستوى مصر شركة الرهف. طبعا الفنادق بقى زي ما انتوا عارفين يعني هنا بدأ من 1300 لغاية 2850. في برضه رحلات اليوم الواحد الريف العربي، دي وجبة فطار ووجبة غدا وحمام سباحة كبير، وفي 2 حمام صغير، دي ب340. دي شاملة برضو وجبة الفطار، بتبقى فطير وعسل أبيض وعسل أسود وجبنة قريش. وجبة الغدا بتبقى مكرونة مع السمان زائد ربع فرخة. برضو بيبقى فيه وجبات للأطفال. أفريكانو بارك دي جميلة جدا، إن شاء الله إن شاء الله نعمل لكم فيديو عليها لوحدها. 300 جنيه. تحرك الساعة 6 من القاهرة. دخول أولا حديقة الحيوان مفتوحة، ودخول بيت الطيور، تنزل تأكل يعني وتحطهم على كتفك وتصور بيهم الحيوانات هناك. وفي رحلة نهرية هناك، وطبعا في رحلة جوه الكهف. وبعد كده بنروح اسكندرية الساعة 1 وبنتجمع الساعة 5 مع بعض ونرجع إن شاء الله. برضو رحلة جميلة أوي بتاعت أفريكانو بارك. هنا بقى في هنا شقق ميامي، دي المفاجأة. برج الرهف في الإسكندرية. موقع البرج أول شارع الإسكندر الأكبر بجوار شارع خالد بن الوليد خلف كنتاكي، على بعد 200 متر. بيبعد من سنترال ميامي. ده 3 أيام 375 للفرد. جميع الشقق تحتوي على أنتريه وسفرة وشاشة ورسيفر وتلاجة وبوتاجاز وسخان ومطبخ وغسالة ومروحة. هنا برضو رحلات اليوم الواحد الإسماعيلية. برضو إسماعيلية جميلة جدا. ده بيدخلك شاطئ اسمه الفيروز، وبتروح بحيرة اسمها بحيرة التمساح. ده اختياري، عايز تروحها ما تروحهاش برضو براحتك. دي طبعا بقى مغامرات سينا طبعا. 425 يومين 325. ودي جنوب سينا. برضو في ناس غاوية طبعا سينا ودهب وسانت كاترين. دي 3 أيام 800 جنيه. وفي دهب 1750. وفي شرم وفي دهب. بس طبعا اليومين اللي هي صد رد دي في شرم بصراحة مش عارف، صعبة جدا بصراحة. واحد سيوة دي 4 أيام ب2100.
وفي الأقصر وأسوان دي ب2650، دي بتبقى 4 أيام، والرجوع اليوم الخامس.